تعلمون هذه تسمى برتقالة، أو بالعامية المغربية نقول إحنا في المغرب الليمون. ما على المصاب بالسعال المزمن أو الكحة المفرطة ما عليه إلا أن يأخذ أوراق البرتقال. هذه وصفة سهلة بسيطة متوفرة منزليا. يأخذ أوراق البرتقال مقدار 20 غراما. تأخذ هذه الأوراق وتقوم بغسلها جيدا مقدار 20 غراما. تغسل وتطبخ في لتر من الماء، وتغليها في لتر من الماء ويشرب منه المصاب